وهي رسالة لعلها تصل. مدري شلون تبقى بهالوطن عاقل، يا اللي تصفق لها وشريفة تقول تجي وقت الكراسي من الغرب حامل. نفس الأمس علق صورة المقتول، شفت اليوم علق صورة الكاتل. هسه الناقص وينقص طبيعي نقول، بس اللي يوجعك من ينقص الكامل، اللي تأمن على سيفك بالحرب ويروح يبيع السيف لأول واحد يعامل. مدري الزلم رخصت هي جوا السوق، مدري السوق هو بهالوقت نازل. الله يساعد عيونه اللي يعرف يشوف. مدري شلون تبقى بهالوطن عاقل.